Alors هو هذا هو الجامع ديال الفردوس، وهذا هو ال projet ديال الفردوس حدا الزردة، projet جميل جدا. المهم الاخوان، حنا دابا في الفردوس، ال projet فين كان l'usine ديال اتاي. Alors هذاك l'usine ديال اتاي فين كان راه كامل تبناو des projets. كاين هنايا هادو اللي كيطلعوا على l'autoroute، اللي هما تا هما مزيانين، غير هما عندهم الصداع وحتى الوسخ، الغبره والوسخ. وكاين حتى ال terrain كيدير الصداع. داروا التيرانات هنا مع 12. هادو هما les projets، هادو هما les appartements. هانتوما شوفوا دابا هنا الصداع، وهانت الغبرة اللي قلت لكم عليها راه كاينه، الوسخ والغبره مشكله. هادو راه زوينين ومشاو تقريبا ب 10000 درهم المترو، 9800، 9500، 9400، على حسب الوقيته وعلى حسب. كاين هنايا les terrains صداع، ها تسمع. من الاحسن تاخذوا من هنا لداخل، وبقى la disponibilité. شوف هنا احسن، هنا ما كاين صداع، غير هنا راه ما كاينش الشمس. هذا هو ال problème ديال هادو. لهي كاينه الشمس وما كاين صداع، وهنا كاين الظل، ما كاينه الشمس ولكن ما كاين صداع. سيف ذو حدين. دابا نشوفو الاثمنه، نشوفو الا كان شي appartement نطلعو نشوفوها. باقي تيتبناو هذا الشيء، باقي بحال هادي تكون زوينة. هادي كي كتشوف هنا ما يطلع هادو غتكون شميشه، حيت الشمس هنايا كاين. نشوفو شي appartement، نشوف الاثمنه ونطلعو ليها. واخا الاغلبية هنا راه تباع، كدوي على الدرب هذا، ولكن باقي البقعة ماشي بزاف، ولكن باقي حي calme صراحة زوين. هادوك اللي لهي تما تباعو، اغلبية تباعو، هادوك résidence الفردوس كاملة. ال problème انا كيشوفو الشارع من لهيه ما عندهمش الشمس. Par contre هادو اللي من هنا زوين، هادو اللي en face ليا زوينين، حيت ما عندهمش ال vis-à-vis وكتضرب فيهم الشمس نيشان. شتو سولو تاع المكازات. ها ترى باقي هاد البقع هنايا، هنا راه شي ثلاثة البقع اللي باقيين هنا، بقعة باقا لهيه. زوين زوين صراحة السكنة هنا زوين. هنا راه حتى les magasins كاين هنايا، les plateaux bureaux. هادو هما la résidence الفردوس. انت غادي نمشي لهنا، هادي هي ال rond-point، هذاك السوق نموذجي الفردوس. هذيك طلع الاناسي، طلع البرنوسي. نسولو واش باقيين عندهم la disponibilité les appartements. Alors دابا غنشوفو واحد appartement في ال premier، كاينه 77 82 mètre carré. المهم le prix هو 10000 درهم ال mètre carré، 10000 درهم. لو جامع الفردوس، هذا هو السوق النموذجي، هذه ال rond-point. طلع من هنا الا بغيتي تطلع الاناسي. هادو هما غير هادو الشميشه، الشميشه اوهو. شوفوا دابا كاينه هنا، قال لي فيها 85 mètre carré، جات فوق من كارفور، كاين الباب ديالو من ديك الجهة هنا، وقيلا ملي كيدخلوا السلعة. والكرا هنايا 4000 درهم الفوق، 4500. Par contre كاين les plateaux bureaux، les plateaux bureaux كيتكراو ب 7000 درهم وتباعوا ب 10000 و تقريبا 12000 درهم اللي تباعوا. وما بالفردوس هنا كاينه هذا الجامع، اللي بغى يجي، هذا اللي بغى يجي لهنا، مسجد ديال الفردوس هو هذا، السوق النموذجي هو هذاك، ال rond-point. الا طلعتي من l'autoroute، الا كنتي جاي من الليل غتجي غدير rond-point غتدخل. الا طلعتي من l'autoroute من هنايا راه غتمشي غدير rond-point وعاد تمشي وعاد تدخل من هنا. كما قلنا هاد ال façade هادي ما فيهاش الشمس ولكن كتكرا، الناس كيكريو، كاين اللي ما كيتسوقش الشمس، واخا هي مهمه، واخا هي مهمه كيتسوقش. انا كاين شوية الصداع مع الطريق، حنا نشوفوا واش كاين double vitrage، واش كيدخل الصداع. انا غتكون الغبره، انت شوف الشراجم فيهم الغبرة الشوم، ولكن comme investissement شي واحد اللي بغى يشريها تقريبا طلع ليه بواحد 85 مليون ويكريها بواحد 4500، bonne affaire. 4500، 5000، bonne affaire صراحه. الفردوس كاين الصداع، هذوك اللي من لهيه حيت مشمشين وما فيهم صداع تباعو كاملين. Par contre اللي من هنا باقا la disponibilité، باقي ال premier، troisième، quatrième et cinquième واقيلا، هادشي اللي بقيت عاقل. واخا بغيت نشوف غير l'ascenseur كي داير تا هو. اها Cotisation. مزيان، 200 درهم مزيان ال syndic. وفين هذا الصالون؟ الصالون ça va، toilette. كوزينة اكيد اييه. كاين شوية صداع. Douche، toilette وحدة أخرى. بيت الأول. غيكون parquet. Parquet. بيت ثاني هو. Les appartements, les la clim centralisée كلشي. La clim centralisée مزيان مزيان. Balcon ثاني ولا orientation nord-est، شوية شميشة الصباح. D'accord. Alors هذا هو le projet، هذه هي localisation. ما بقاش la disponibilité بزاف، بقاو شي خمسة ديال البارتمات ولا. Alors le prix 10 000، prix promotionnel من راس العام بقى. والناس اللي كيسولوا على المكازات، المكازات اللي كيطلوا لهاد الجهة هنا دايرين 25000 درهم، واللي كيطلوا لهيه الشارع دايرين 30000 درهم، 30000 درهم plus ال mezzanine، وابتداء من 40 mètres carrés، 40 الفوق plus ال mezzanine كتحسب moitié prix. المكازات مزيانين اكثر اللي في الشارع، حتى هادو مزيانين، الاغلبية باقيين ما مبيوعينش. كاين كارفور، كاين حوانت، كاين ما يدار هنا كاين. المهم هذا هو الفردوس، هذا هو ال projet. شوفوا هنا الا كاين des appartements باينينهم les promoteurs هنا، طلعوا نشوفوا، شوفوا نشوفوا le prix. سولو هاد السيد هذاك. المهم الاخوان، اللي بغى ياخذ المكازات وداكشي، هما النوامر، عيطوا لهم سولو. ها النمرة 06 33 45 68 80، 06 61 93 72 50. عيطوا الاخوان وسولو magasin.